مساء النور، ان شاء الله تكونوا بخير ولاباس عليكم. راكم تسمعوا هذا بخليل يدير في la pression. راح نبداو tournage، رانا tournage على بالكم كامل. بعثوا لي بزاف البارح les messages لحقوني، والله يعطيكم الصحة و merci beaucoup على les messages اللي لحقوني. الناس اللي مازالت متفكره la date تاع العرس ديالي بعثوا لي. والحاجة المليحه اليوم على بالكم بلي كامل راني en tournage، ها هو ياسو رضوان l'équipe كامل. على بالكم بلي عندي l'émission تاعي انا وعمر جديده، رانا في ال tournage. و كيما قلت لكم تفكروني كامل الناس. وحاجه مليحة اليوم اللي فرحتني، سيده جاتني مقصر الشلاله جابت لي الحلوى، شوفوا شارك مسكر، جابت لي كامل الحلوى. قالت لي parce que على بالي باللي اليوم la date تاع زواجكم، وجابت لي هذه الحلوة. merci beaucoup، حبكم كنز وربي يخليكم ليا ان شاء الله. كي نقول عائلتي تانية ما رانيش غلطه، كي نقول باللي جمهوري وحبايبي والناس اللي دائما دعمتني وبكم.